بابا انت مالك في ايه؟ مفيش، بس سرحان بفكر في فيديو نعمله. هو ممكن اطلب منك طلب يا بابا؟ نعم يا ماما. انا نفسي في لعبة ولا اي حاجة يا بابا، حتى لو عروسة ممكن تشتري انا العب بيها انا واصحابي. حاضر، هجيب لك اللي انت عايزاه. لو هتخرج دلوقتي يا بابا بليز ممكن تجيبها معاك. بص، هخرج كمان شويه ولو كده هجيب لك اروح اجيب لك عروسه ولا اجيب لك اي حاجه. شكرا قوي يا بابا. مريم، مريم، نعم. خد العروسه يا حبيبتي. ياي شكرا. ياي ياي. Yay! Let's open it. Oh, the doll! She's beautiful! Look, yay! Look. Wait. No! Yay! شكرا يا بابا، انا حبيت العروسه دي قوي. ماشي يا عسل، خش بقى العب مع اصحابك. Oh look at her hand. It's like, how do you? 1, 2, 3. How many fingers? 1, 2, 3, 4, 5. Memory will kill you. بابا أنا حبيت العروسة دي قوي، ميرسي. ايه يا ماما؟ أنا حاسة إن العروسة بتتحرك. عروسه اللي بتتحرك يا مريم؟ بابا والله أنا شفتها هي بتتحرك. هو في عروسه بتتحرك يا مريم؟ والله أنا حسيتها. لا بس هتلاقيكي بس بتهيألك، بس مش تخافي. بس يا بابا ماشي، أنا رايحة أعمل حاجة أشربها، عايز معايا؟ لا يا حبيبتي، شكرا، تسلمي. هي فين العروسة؟ بابا انت شفت العروسة؟ لا يا حبيبتي ما شفتهاش. كانت هنا دلوقتي. مش عارف شوفيها فين، يعني اكيد حطيتيها في حته وسبتيها. يعني هتكون راحت فين يعني؟ طيب هروح ادور عليها. هي طيب يا مريم، هتلاقيك انت اللي حطيتيها ونسيتيها يا ماما. يلا عشان نطلع ننام.
يلا تصبح على خير يا ماما. تصبح على خير يا بابا. عايزة ايه؟ انتي اصلا ازاي بتتكلمي؟ عايزة ايه؟ انزلي افتحي الغسالة هتلاقي الغسالة فيها. اوكي. مريم